أنيونغ هاسيو رمضان كريم وأهلا وسهلا فيكم مستمعينا بحلقة جديدة من بودكاست ذا كيكاست بالعربي. أنا نور، وبهذا البودكاست رح أحكي عن كل الكي دراماز اللي حضرتها وأعبر عن رأيي الصريح عنهم بشكل أسبوعي. ومثل ما عودتكم بكل حلقة رح أحاول أغطي معلومات عن الدراما نفسها، الممثلين والأوريجينال ساوند تراكس أو الأغاني اللي بهاي المسلسلات. قبل ما نبدأ الحلقة بحب بس أذكركم تعملونا لايك وسبسكرايب، وما تنسوا تتركوا لنا تعليق عشان نقدر نقدم لكم محتوى أنتوا بتحبوه وبتستمتعوا فيه. هلأ بمناسبة زواج هيون بين وسون يي جين الأسبوع الماضي، قررت إني أعمل حلقة اليوم عن أكتر مسلسل كي دراما أنا بحبه بدون منازع اللي هو مسلسل Crash Landing on You أو المعروف بالعربي بهبوط اضطراري للحب. وأنا زي كتير من اللي عم بيسمعونا هلأ والناس اللي بعرفهم بيحبوا الكي دراماز وبيحبوا Crash Landing on You، كتير فرحانة بخبر زواجهم لهيون بين وسون يي جين. مسلسل Crash Landing on You طلع بنص شهر 12 من سنة 2019، وتم عرض المسلسل أول ما طلع على قناة TVN الكورية ونتفليكس بنفس الوقت. ومن وقتها لليوم كان وما زال مسلسل Crash Landing on You المسلسل الأكثر تقييماً بتاريخ قناة TVN. الدراما بتحكي عن قصة يون سيري يلي بتكون هي وريثة لعائلة تشيبول في كوريا الجنوبية وصاحبة شركة أزياء ومنتجات تجميلية. وللي ما بيعرف، كلمة تشيبول بالكوري هي مسمى بيستخدموه للعائلات اللي فاحشة الثراء بكوريا، وعادة بيكونوا هم مسؤولين أو أصحاب شركات كتير كبيرة. هلأ بيوم من الأيام بتكون يون سيري بدها تجرب واحدة من منتجاتها للإكستريم سبورتس عن طريق الطيران الشراعي. أثناء طيرانها بتصير في عاصفة كتير قوية، وهاي العاصفة بتؤدي لحادثة هبوط يون سيري في كوريا الشمالية. وهناك بتلتقي يون سيري اللي هي من كوريا الجنوبية بضابط في الجيش الكوري الشمالي اسمه ري جونغ هيوك يلي بيحاول يحميها ويخفيها. ومن هناك بتنطلق قصتهم، وشوي شوي بيوقع ري جونغ هيوك في حبها ليون سيري. بطل المسلسل ري جونغ هيوك بيقوم بتمثيل دوره الممثل الرائع هيون بين. برأيي شخصية ري جونغ هيوك هي واحدة من أكتر الشخصيات المحبوبة في الدراما الكورية. بيكون شخص حنون كتير وبيحاول بكل قوته إنه يحميها ليون سيري ويرجعها على بر الأمان، حتى لو هذا الموضوع كان رح يكلفه حياته. تمثيل هيون بين لهذا الدور كان السبب في حصوله على جائزتين قيمتين. الجائزة الأولى كانت جائزة الموست popular actor أو المعروفة بأشهر ممثل كوري في جائزة باكسانغ الكورية للفنون اللي حكيت عنها في الحلقات السابقة من هذا البودكاست. والثانية اللي هي كانت الجائزة الكبرى اللي هي اسمها دايسانغ أوورد، يلي بتكون أرقى جائزة تقديرية ممكن يحصل عليها أي ممثل كوري. ومع إنه Crash Landing on You هي واحدة من أنجح أعماله لهيون بين، الممثل له عدة أعمال ناجحة تانية زي مسلسل Secret Garden، ذكريات ألهامبرا، وعدد كتير كبير من المسلسلات التانية. أما بالنسبة للبطلة يون سيري، فأنا برأيي هي أكتر شخصية مرأة أنا حبيتها من بين كل الكي دراماز اللي حضرتهم. تطور شخصيتها حلو كتير ومنطقي، والممثلة سون يي جين أتقنت تمثيل دورها بشكل رائع. وشخصية يون سيري بالنسبة لي هي شخصية متكاملة من جميع النواحي، ابتداء من شخصيتها ونهاية بستايلها باللبس. بالبداية هي بتكون شخصية متعجرفة ووركوهوليك وبس بهمها عملها ونفسها. بعد ما تتعرف على ري جونغ هيوك وتبلش تحبه، بتتغير شخصيتها وبتصير حدا حنون أكتر، وبتحط الناس اللي بتحبهم قبل نفسها، وبتحاول تحمي ري جونغ هيوك بكل الطرق. تمثيلها لهذا الدور كان السبب في حصولها على جائزة Outstanding Korean Actress Award أو جائزة الممثلة الكورية المتميزة في حفل الباكسانغ أووردز. هلأ قبل Crash Landing on You كنت حضرت لها عمل واحد فقط اللي هو الذوق الخاص أو Personal Taste اللي مثلت فيه مع الممثل إيمينو. بس تمثيلها في دراما Crash Landing on You كان هو السبب اللي خلاني أصير من أشد معجبين هاي الممثلة. للناس اللي ما بيعرفوا، من آخر أعمال سون يي جين هو دراما كورية حالياً عم تعرض على نتفليكس بعنوان 39. وبما إنه الحلقة هاي معمولة على شرف زواج هيون بين وسون يي جين الأسبوع الماضي، قلت لحالي لازم أحكي لكم عن أعمال سابقة مشتركة بين هدول الاثنين. أول مسلسل ظهروا فيهم الاثنين كان مسلسل Secret Garden أو المعروف بالحديقة السرية بالعربي من بطولة هيون بين سنة 2011. وتاني عمل جمعهم هم الاثنين مع بعض كان سنة 2018 في فيلم اسمه The Negotiation أو التفاوض بالعربي. والفيلم هاد كان من بطولتهم هم الاثنين، وبصراحة أنا حبيته للفيلم، لطيف جدا للناس اللي بيحبوا الأكشن وبيحبوا يشوفوا هيون بين عم بيمثل دور شخصية شريرة. وهلأ رح أحكي عن الشخصيات المساندة يلي لعبوا دور كتير حلو بهذا المسلسل.
هلا أنا عادة شوي بمل من السايد ستوريز اللي بتصير مع الشخصيات المساندة بالمسلسلات هاي، بس بكراش لاندنج أون يو كتير حبيت الشخصيات المساندة بهذا المسلسل. رح أحكي عنهم بشكل مختصر ورح أبلش بالشخصية الشريرة. شخصية تشو تشول كانغ إذا عم بلفظ اسمه صح بيقوم بتمثيل الممثل أومان سوك. هلا شخصية الشرير هاد كان متقن بشكل رهيب، وكمان قدر إنه يكرهنا فيه وقدر إنه يخلينا على أعصابنا خلال المسلسل كله. بعدين بتجي عنا شخصية سودان اللي بتكون خطيبته لهيون بين بالمسلسل، بتقوم بتمثيلها الممثلة الجميلة سو جي هي. هلا أنا هاي الممثلة ما شفت لها ولا أي أعمال تانية بصراحة، بس كتير حبيتها بهذا المسلسل، كتير كانت لذيذة وحسيتها بصراحة جميلة جدا هاي الممثلة. بعديها في عنا كو سونغ جون أو ألبرتو جو يلي بيقوم بتمثيله الممثل كيم جونغ هيون. برضه مسلسل كراش لاندنج أون يو كان أول مرة بشوف فيها هذا الممثل، وحبيت السايد ستوري اللي كانت عم بتصير بين شخصيته وبين شخصية سودان. بصراحة كتير حبيت الطريقة اللي تطورت فيها شخصية كو سونغ جون بالمسلسل، من ناحية كيف عرفونا عليه بالبداية إنه هو شخص نصاب، حتى كانوا عاطينا شعور في بداية المسلسل إنه هو شخص شرير كمان ومصلحجي، وبعدين كيف بيصفي بالآخر هو شخص منيح ومنتعلق فيه وحتى بيحاول يحميها لينسيري وبالآخر سودان كمان. هلا ري جونغ هيوك بيكون قائد لمجموعة صغيرة في الجيش الكوري الشمالي اسمهم الفرقة 5، وهاي الفرقة تتكون من 4 أعضاء، وهدول ال4 شخصيات برأيي من ألذ الشخصيات المساندة بأي مسلسل كوري أنا حضرته قبل هيك. بداية بشخصية بيو تشيسو من تمثيل الممثل يانغ كوانغ وان. هو هذا الشخص اللي بيقعد بيقول لك إنه هو قاعد بيشرب دواء وهو قاعد بيشرب كحول وبيكون هو كل المسلسل نائر ونقير معها لينسيري على أساس إنه هو مش حاببها، بس فعليا هو كتير بيحبها. فكانت بصراحة لذيذة المناقرات اللي كانت عم تصير بينه وبين يونسيري بالمسلسل. بعدين بتجي عنا شخصية كيم جو موك يلي بيقوم بتمثيل دوره الممثل يون سو بين، وهو هذا بيكون الشخصية يلي كتير بيكون بيحب يحضر الكي دراما الزينة. بعدها بتجي عنا شخصية كومون دونغ يلي بيقوم بتمثيله الممثل تانغ جون سانغ. هاي شخصية بيكون ولد صغير كتير بريء، راح الجيش بس عشان يقدر يرفع راس عيلته ويقدر يعيلهم. آخر شخصية اللي هي شخصية باك كوانغ بام يلي بيقوم بتمثيل الممثل إي شين يونغ. كون شخصيته على أساس إنه هو واحد من الناس اللي كتير حلوين بس ما عنده أي فكرة إنه هو حلوة، فعشان هيك لما يوصل على ساوث كوريا بيبلشوا كل الإيجنسيز يعطوه كروت عشان يشغلوه عندهم as an idol. عادة بالمسلسلات الكورية مش كتير بتعلق بالشخصيات المساندة، والسبب إنه أنا بحب التركيز يكون على القصة نفسها بين البطلين ومش على القصص الجانبية اللي بتكون عم بتصير بالمسلسل. بس بكراش لاندنج أون يو كتير حبيت الشخصيات المساندة وكتير حبيت القصص اللي كانت ماشية معهم، وحبيت أسلوب اللي هم كانوا قاعدين بتفاعلوا فيها مع شخصيات الأبطال بهذا المسلسل. وطبعاً حكينا عن كل الشخصيات المساندة، ولكن لازم نحكي عن شخص ظهر بهذا المسلسل لفترة كتير صغيرة بس هو ممثل كتير مشهور وكتير معروف وأنا شخصياً كتير بحبه، اللي هو الممثل كيم سو هيون. وجوده بالمسلسل كان مفاجأة رهيبة بالنسبة لي، شوي كنت رح أصرخ يعني من الفرحة لما شفته على الشاشة. وعلى فكرة الشخصية اللي هو كان قاعد بمثلها بمسلسل كراش لاندنج أون يو هي تابعة لشخصية هو ممثلها سابقاً كشخص من كوريا الشمالية بفيلم اسمه Secretly Greatly. فبصراحة حبيت كيف دمجوا هاي الشخصية مع مسلسل كراش لاندنج أون يو بهاي الطريقة، وحسيت إنه دخوله لكيم سو هيون حمسني أكتر على المسلسل، مع إنه دوره ما كان له ولا أي داعي بالمسلسل ولا زاد ولا نقص أي إشي على القصة، بس دخوله كان إشي مفرح وريفرشنج. هلأ مشهدي المفضل يعني من وين أبلش يا جماعة؟ أنا عارفة كل مرة بقولكم في كتير مشاهد، بس جد كراش لاندنج أون يو مسلسل رائع من أول لآخر. أنا كتير حبيته، بكل حلقة في مشهد أنا كنت كتير أحبه، بس بصراحة في مشهد واحد بالنسبة لي هذا المشهد كان بجوز أحلى مشهد بكل المسلسل، اللي هو المشهد اللي بيكون ري جونغ هيوك عم بيرجع فيها على كوريا الشمالية ويون سيري بتطلع من المستشفى وبتكون عم تركض باتجاهها عشان تودعه. هداك السين من أكثر المشاهد المؤثرة اللي حضرتها، التصوير فيه رهيب. المشهد هداك خلانا نضحك، خلانا نبكي بنفس الوقت. أنا يعني كل ما أفكر بذاك المشهد بعرف شو أحس فهو بصراحة من أكتر المشاهد اللي أنا حبيتها ومن أكتر المشاهد اللي حسيتها انتنس بالمسلسل. أما بالنسبة لأغنيتي المفضلة من مسلسل Crash Landing on You، بظن كل اللي حضروا المسلسل بيوافقوني الرأي إنه الساوند تراك كامل للمسلسل حلو، ولما بتسمعوا أغاني معينة أنا متأكدة إنه رح تتذكروا مشاهد معينة من المسلسل بنفس الوقت. بس بصراحة في أغنية واحدة بالنسبة إلي أنا كتير حبيتها، اللي هي أغنية Here I Am Again by يرين بيك.
بصراحة هديك الأغنية روعة، حتى إذا بتحاولوا تقعدوا تقروا الترجمة تبعت معاني الأغنية فعلا كتير حلوة. حتى هيون بين وسون يي جين حطوا هاي الأغنية بعرسهم. فهذا دليل قد ايه حلوة هي هاي الأغنية. أغنية تانية جديرة بالذكر كمان اللي هي أغنية All of My Days by Sejong. وبسبب أمور بتخص حقوق النشر للأسف ما رح أقدر أسمعكم الأغاني، بس رح أحط لكم رابط للأغنية في صندوق الوصف. هلأ من الجدير بالذكر كمان المناظر اللي كانت بهذا المسلسل. جزء من المسلسل هذا كان متصور بقطعة جنة على الأرض بلد اسمها سويسرا، والجزء الثاني كان متصور بكوريا الجنوبية. المناطق اللي مصورينها بمدينة إيزفلت وزيورخ بسويسرا إشي بياخد العقل. وقد ما بحب هذا المسلسل حملت حالي ورحت على زيورخ عشان أشوف بعض المناطق يلي تصور فيها هذا المسلسل. هلأ بصراحة ما قدرت أوصل على إيزفلت المنطقة اللي فيها البحيرة هاي، بس قدرت أروح على مدينة زيورخ، وهناك قدرت أشوف المنطقة يلي تصور فيها السين يلي يونسري كانت بنهاية المسلسل عم بتدور فيها على ري جونغ هيوك بسويسرا. هلأ بالنسبة لتقييمي الشخصي لهذا المسلسل، هل في داعي إني أقعد أعطيكم رأيي عن هذا المسلسل؟ أظن من كل اللي حكيته لحد هلأ رأيي كتير واضح. مسلسل Crash Landing on You أو هبوط اضطراري للحب واحدة من أحلى الكي دراماز اللي طلعت لحد اليوم برأيي. عنا الممثلين، الأغاني، المناظر، الشخصيات المساندة، الشرير، القصة، الأسلوب كيف قاعدين بيورجونا الحياة بكوريا الجنوبية والحياة بكوريا الشمالية. القصة بصراحة كاملة متكاملة والمسلسل روعة. عشان هيك هذا المسلسل برأيي من أحلى المسلسلات اللي حضرتها بحياتي. وزي ما في كتير أشياء عجبتني من المسلسل، في كم شغلة لازم أكون صريحة فيها وأحكي لكم إيش ما عجبني فيها. بصراحة في فترات كنت بحس فيها إن المسلسل كان قاعد بمط، وفي مشاهد صراحة حسيت كان مبالغ فيها كمان. يعني مثلا كمية الصدف اللي كانت عم بتصير بسويسرا قبل ما هم يتعرفوا فعليا على بعض لقدام، هاي الباك ستوري تبعت سويسرا مش كتير كنت حبيتها، مع إنه المناظر كانت بتهبل بسويسرا وما كان عندي مانع إنه يكون في قصة بسويسرا، بس كمية الصدف اللي صارت بينهم إنهم يتعرفوا على بعض وشافوا بعض وفعليا حكوا مع بعض، إنه هي سمعت عزفوا على البيانو وهي ببحيرة بسويسرا، هذا بالنسبة لي كان مبالغ فيه. يعني كنت شوي بدي أحكي لهم ارحمونا يعني من كمية الصدف اللي كانت قاعدة بتصير بالمسلسل، بس مع هيك هدول اللقطات والمشاهد مرقوا بالنسبة لي وما أثروا على رأيي بهذا المسلسل. وهيك يا حلوين منكم وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم من The K-Cast بالعربي. أنا لو علي بقدر أحكي عن هاي الدراما من هون لبكرة وما رح أخلص. وزي ما قلت لكم بحب أسمع رأيكم وتعليقاتكم عشان نقدر نقدم لكم محتوى أنتم بتحبوه وبتستمتعوا فيه. فخبروني عن أي دراما كورية بتحبوا أني أحكي عنها في الحلقات الجاي من هذا البودكاست عن طريق الأكاونت تاعنا الموجود على جميع مواقع التواصل الاجتماعي The K-Cast Arabia. مستمعينا بتمنى لكم يوم سعيد من وين ما كنتوا عم تسمعونا، ونشوفكم بحلقة جديدة الأسبوع الجاي إن شاء الله. أنيون.